نكمل. ولا نكون كالذين قتلوا بخ لك يا علي ثم كانوا أول من انقلب عليه. بصوا هنا بيتكلم عن سيدنا عمر، بخ يا علي، وبعدين انقلب على علي. أولا الجزء ده أساسا رايح في 60 داهية، ما صححه أحد. ماذا؟ لم يصححه أحد؟ ولا واحد قال أن عمر قال بخ لك يا علي أو هنأ علي على الخلافة؟ متأكد؟ أم أنك بدأت من جديد في اكذب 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 كذب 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 حتى يصدقها الناس وتصبح حقيقة، مع أنها في البداية كذبة. نعم، بدأت في الكذب المقدس. تعال معي نفتح كتبك وليس كتب الشيعة ونرى هل هذا الجزء تهنئة عمر لأمير المؤمنين راح في 60 داهية كما أنت قلت، أم أنك أنت الذي رحت في 60 داهية. المسند لأحمد بن حنبل في الجزء 14 الحديث عن البراء بن عازب قال: كنا مع رسول الله في سفر فنزلنا بغدير خم فنودي فينا الصلاة جامعة وكسح لرسول الله تحت الشجرتين فصلى الظهر وأخذ بيد علي عليه السلام، أخذ بيد أمير المؤمنين عليه السلام فقال: ألستم تعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟ قالوا بلى. قال: ألستم تعلمون أني أولى بكل مؤمن من نفسه؟ قالوا بلى. قال: فأخذ بيد علي فقال: من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. قال: فلقيه عمر بعد ذلك فقال له: هنيئا يا ابن أبي طالب، أصبحت وأمسيت مولى كل مؤمن ومؤمنة. هل هذا الحديث صحيح؟ يقول: إسناده حسن، وبنحوه الترمذي في المناقب، مناقب علي بن أبي طالب، وقال: حسن صحيح. إذن الحديث إسناده حسن ويحتج به، فكيف تقول يا كذاب ما صححه أحد؟ ما صححه أحد؟ ألا تلاحظ أنك الآن اكذب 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 كذب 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 كذب. إن كنت لا تستحي وهو كذلك فافعل ما شئت. إليكم من نفس المصدر حديث آخر إسناده صحيح. بعد ما ذكر الحديث الذي إسناده حسن، ذكر رواية أخرى عن البراء بن عازب عن النبي نحوه وإسنادها صحيح. إسناده صحيح. وهذا الكذاب الذي لا يستحي يقول: ما صححه أحد. اكذب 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 كذب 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 كذب.